بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكالي والنقم وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظماء اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجيب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عفرتي فكم يا إلهي من كربتي قد فرجتها وهمومي قد كشفتها وعثرة قد أقلكها ورحمتي إن قد نشرتها وحلقتي بلاء إن قد فكتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبته ولا ولده ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله الذي لا مغاد له في ملك ولا مناسع له في أمره الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجد الباسط بالجود يدى الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بليه عظيم وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير الله اللهم إنا عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفحك عن ظلمي وسترك على قبيحي عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطأي وعمدي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجب منك الذي رزقتني من رحمتي وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتي فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أرى مولان كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا رب إنك تدعوني فأولي عنك وتتحببوا إليا فاتبغضوا إليك وتتوددوا إليا فلا أقبلوا منك كأن ليتقوا إليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلهي والتفضل علي بجودك وكرمك فرحاً عبدك الجاهلاً وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجري الفول مسخر الرياق فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريه الحمد لله خالد بالخير باسق الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعدا فلا يرى وقربا فشهدا نجواها تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادل ولا شبيه يشاكل ولا ظهير يعادل أهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أولادي ويستروا علي كل عورة وأنا عصي ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكام من موهبة هنيئة قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يبتك حجاب ولا يغلق بابه ولا يرد سائل ولا يخيب آمله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضع فينا ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين والحمد لله قاصم الجباري مبير الظالمي مدرك الهاربي نكالي الظالمي صريخ المستصرخي موضع موضع حاجات الطالبي معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها منها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبحه في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتديا لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلقه ولم يخلاها ويرزقه ولا يرزاها ويطعمه ولا يطعام ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء فدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظي سرك ومبلغي رسالاتي أفضلا وأحسنا وأجملا وأكملها وأزكهاها وأماها وأطيبها وأطهرها وأسناها وأكثر ما صليتا وبارك وترحمت وترحمت وتحنمت وسلمت على حد من عبادك وأنبيائك ورسلين وصفوتك وأهل الكرامة وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم وصلي على علي أمير المؤمنين ووصي رسولي ربي العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك أمير المؤمنين وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصلي على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدتي نساء العالمين وصلي على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسني والحسين سيدتي شبابي أهل الجنة وصلي على إمتي المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادي صلاة كثيرة دائما اللهم وصلي على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر احفظه بملايكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم يجعله الداعية إلى كتابك والقائمة بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبلي مكين له دينه الذي ارتضيته لا أبدله من بعد خوفه أمنى يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم عزه وعزه وعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتاح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا اللهم أظهر به ديناك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحال مخافة أحد من الخال اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تُعز بها الإسلام وأهلاها وتذل بها النفاق وأهلا وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعة والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم الموم به شعثنا واشعاب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثير به ذلتنا وأعزز به ذلتنا واغني به عائلنا وقضي به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسدى به خلتنا ويسير به عسرنا وبيض به وجوهنا وفكى به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجيب به دعوتنا واستجيب به دعوتنا واعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة والآخرة آمالنا وعاطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشفي به صدورنا واذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى أسراط مستقيم وانصرنا به وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا فصلي على محمده وأهاله وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله وبذر تكشفه ونصر تعزه وسلطاني حق تظهره ورحمة منك تجلل لها وعافية منك تلبس لها برحمتك يا مرحمة الله يا شهر الهدى يا شهر الندى يا شهر البركات